خيي جوعانة رح موت من الجوع. طب نام، هو نام؟ لك ايه، ما هو بياكل بالشغل وبيجي لهون بينام بعد الظهر. ليه بياكل بالشغل؟ طب ما يطعمينا انا وياك. طيب خلص، اسحبي 20 دولار من جيبته انت بدون ما يحس، ما زال نايم هلا، وانا بفوت على البراد دبر حالي بشوف لي شي فتفوتة خبز اكلها. طيب يا حبيبي يلا. علس حبيبي علس. يلا. معقول قفولة يا مروان، قفولة؟ وين حاط المفتاح؟ ايه ولا حرامي حرامي. مروان شو هيدا؟ تعي لها. شو هالصوت اللي طلع؟ قربي لها. شو؟ حرامي؟ لا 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 مش حرامي. شو في لك؟ مروان قفولة، وحاطط alarm للقفولة كمان؟ حاطط alarm للقفولة؟ انا بعرفك داهية، لانه بتبحبشي بحبشي من تحت الارض بتجيبي الغرض. طب يا مروان اعطيني المفتاح، هات لهون. ما في مفتاح. اعطيني المفتاح، بدنا ناكل جوعانين. شو بدك؟ على شو لتاكلوا؟ لتكبر وتنمو؟ اللي بطرقك على جوزتك ولا بنت الرقروقي كل عمرك عم بيت اهلك تاكلي انت؟ طب قل لي وين المفتاح؟ ما خصك بالمفتاح، انا بجيب المفتاح. كرمالي قل لي وين المفتاح. انا بعرف وين المفتاح. يا حو هذا المفتاح. بالي على المفتاح يا مروان. بدي ابلع وابلع ابوه كمان، لانه بعرفك انت مثل الحي تحت التبن، بتحري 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 وبتروحي بتلقطي القصص. شو بدك لكن هلا؟ بدي اكل يا مروان، انا مخيي قاعدين بلا اكل، في مجال تعطيني 20 دولار؟ لما امبارح اكلتي، لما امبارح اكلتي يخرب بيتك ياكلوك الحياة. يا مروان امبارح اكلت يا مروان، حرام عليك، ليه عم تعمل فينا هيك؟ ولا كلمة تحكي، ولا كلمة بقى، خلصنا ها. آي عم مين هالجام؟ مين هالجاموس اللي عم يعر هالعار؟ لك هيدا خيي حبيبي. قرب لشوف. تعال تقبرني. ولو ولو لمروان. شو؟ معقول حاط مصيدة فيران بالبراد؟ ايه بدي احطها. شو حاط مصيد؟ شو بده يفوت الفار على البراد؟ هيدي منا للفيران هاي. لمين هاي؟ هيدي للجرادين والتماسيح اللي مثلك انت. ليه انت ما بدك تروح تشتغل بابو ظبي بقى؟ بطلت تشتغل؟ هيدي كيف بتشيلها؟ هيدي ما رح شيلها، خليها لحتى يتقطشوا اصابعك يا بيت الرقروقي، والله لكيعكم تكيع، كل عمركم تاكلوا عند اهاليكم. هلا منيح اللي نقضت بفخ للفيران. ليه؟ بكره الله يستر ملغم الابواب كلها. وليه؟ بكره بفرجيك. روح انتوا يا خلقتي. شو هالقفل هيدا؟ هيدا قفل للي مثلك. روح روح يقفلوا عليكم باب جهنم. هلا بتشوف يا مروان بدي خبي البية. بدك خبريه يحكوا الحكمة بحكاياتك واخبارك. الله لا يوفقك بشيء اللي خلقك لا يريحني منك. موتت.